جاية، يعني مو طريق عدل، مو ساوي. نقول قريب نروح بالاستراحة شوية. قفلت السيارة ناصر؟ Einmal die Toilette und dann kam einer nehmen. Und dann kam ein Kind. هاي تواليت مال أطفال بالاستراحة. اي so cute. Reicht? Beş mi? إيه؟ ما جاي تنشاف بالكاميرا، وينها؟ Yeah. فيش بالحياة حلوة، كلياتها جديدة ها. حلوة درنا، أحس طبيعتها مثل أربيل. الحدود الفاصلة بين القارة الآسيوية والقارة الأوروبية. درنا. أدرنا قبلة العشاق واللاجئين. أنا بنتحدث مباشرة على البوابة الحدودية. هسه من أدرنا رأسا نطلع على بلغاريا. قدرنا على بلغاريا. لا باشا اسمه. بس بلغاريا بيها مدخل على اسطنبول هم، يعني مو اللي جينا بيه لا. بالجية؟ لا لا، ما جينا هم لأدرنا. ها، إي جينا. من إي صح. ليلة بأدرنا. صحيح. Du hast recht. خلينا نايم. قاعدة ويلي الكفشة سوسو. تمام، نمتي زين؟ ما نمتي زين؟ كل هذا النوم وما نمتي زين؟ Schlafen. اي hast du gut geschlafen؟ نمتي gut؟ نمتي زين؟ على حدود تركيا هسه راح نطلع من أدرنا. كالعادة لازم نوقف على هذا الشباك. جوازات، هويات. جوازي مشبوه عجيب، ما صار اسمه. يا. بل. Hayırlı günler. شوف الحدود التركية ايش قد حلوة ونظيفة ومرتبة. Oh no, Peppa. قسم الجقاير. بالمناسبة، الجقاير أو أي شيء، أي شيء بالسوق الحرة أرخص من كل مكان، لأنه هاي منطقة حرة بين البلدين، ما عليها ضرائب ولا عليها جمرك، دائما تصير بضاعتهم رخيصة. فالناس دائما تشتري من السوق الحرة. يعني مثلا اللي يريد يشتري جقاير، أنا بالنسبة لي أحب العطور. خلينا نشوف العطور شلون أسعارهم. Das mag ich von deiner ganzen. Aber hat's الإيلين هاي اللي أشتريها أني هم على طول أستعملها، كلش ريحتها طيبة. هذا النوع بالعادة 100، 100، أحيانا يجي عليه تخفيض أقل، مرات أشتري ب80 حسب. طبعا بي أكثر من نوع، ماركات جديدة جاية، إصدارات أقصد جديدة. هذا الشانيل، كوكو شانيل، أصغر واحد إيش قد سعره؟ 84. هذا أصغر واحد 84. هذا ريحته المس ديور، هم ريحته طيبة. هذا رخيص، هذا والله ب91 هنا. الجادور. الجادور يجنن همنا. تقريبا هذا السعر، يعني الصغير مالته ب97 يورو. هاي أسعارهم. زي هاي الحمرة تخبل، زي الحمرة تجنن، هم ريحتها طيبة. طبعا اكو Ich habe gefunden, das Mädchen. كل واحد عدد معين لازم تاخذين وياك، ما مسموح اكثر، يخالفون. كل واحد يحق له ثلاث جلوسات، يعني ثلاث باكيتات مال جقاير. مرة كنت أني جايبة فوق الكمية وجبت وياها معسل، لأن المعسل همينة يعتبر مال الأراجيل، يعتبر همينة يعني يعتبر همينة من السجاير. غرموني 150 يورو، شافوه الشرطة بالمطار وغرموني. فهنا يعني ممكن يفتشون، ممكن ما يفتشون، يعني واحد هو وحظه. فللاحتياط واحد ياخذ على القد. احنا ما ندخن، لا اني ادخن ولا زوجي يدخن، بس ماخذيها هدايا. خلصنا، تسوقنا من السوق الحرة هدايا اللي طالبية من عندنا، وهسه طالعين نروح على بوخارست، بلكي ناخذ اوتيل هناك ننام نرتاح ونكمل باكر طريقنا. ناصر، جوازي ختموه لو بعد هناك الختم؟ روش ختمه كل اوروبا ده ان شاء الله هسه. خليه ورا يم سوسو الجقاير. اسوق اني لو انت؟ انا، انت سوق. وحدة هيج قوية من هنا، من هنا شوي اكو دائرة، بعدين شوف هاي المحدرات اللي فتناها، هاي يابا مجرمة. على كيفك ناصر. ضيعة، خليه يضيع، خليه يروح، بس ما لا، هاي هنا بالخارطة تبين انه ايش كم منحدر عندنا. هاي كلها اللوفات هنا، كلها هاي اللوفات جاية، يعني مو طريق عدل، مو ساوي. هسه اذا ننزل احنا من الجبل، ذيك الساعة كنا اذا نصعد، هسه اذا ننزل تحبس الانفاس. بسم الله. هو ذاك راح خلاص، يعني عوفه، لا لا. لا، هاي راح نشوفها، نفتن نشوفها. اي. ممكن راح أبيها. ما يخالف، هدي هدي، بس لا تلزق بي، خليه، احنا مو نستعجل. المدالي لوفاته كلش قوية، نزلت الجبل لوفة كلش قوية. بسم الله، فزيت. ميسون، شو تريد بعد يا ميسون؟ Lass mich sehen. Lass mich sehen, Mama. هذاك ناصر وينه؟ Heidi sagt laut. مهم. Aber Vorsicht. Mach nicht das kaputt, okay? مم. Wo Nasser? Hier oder hier. Bitte mach nicht ein Video. Nicht das. Die geht gleich runterfallen und kaputt. Und dann geht nicht nochmal. ذاك ناصر، ذاك بقد النملة، احنا بالطابق السادس. لو طبعا هسه وصلنا، مثل ما قلت لكم الساعة والله 9:45، همينة مو 9، الساعة ب9:45، منتهين هلكانين وغادين طينة، ننام وإن شاء الله باكر نكمل طريقنا، يعني نلتقي باكر على الريوق.